عسلامة. اليوم ال recette متاعنا عصيدة بوفريوة. عنا 500 جرام بوفريوة مرحية، sinon اللي يحب ينجم يشري بوفريوة يقليها حتى بقشورها حتى تحمر شوية، ومن بعديك يرحيها حتى تقر زيتها، نقعدو نرحيوها حتى تقر زيتها. باهي، عنا 500 جرام بوفريوة، إيترا حليب، 100 جرام فرينة، شوية زهر، 4 مغارف زهر هكاكا، شوية بوفريوة شوية فستق للزينة، وشوية لوز أبيض للزينة، وحكا حليب نسلي. نبداو نحطو 500 جرام البوفريوة، نزيدوهم إيترا حليب، ونزيدوهم 100 جرام فرينة، نخليوهم يطيبوا على الغاز، ومن بعد باش نزيدو الحليب نسلي. باش نبداو. نحطو البوفريوة الكل، نزيدوها لتر متاع الحليب، نزيدوها 100 جرام فرينة، 4 مغارف الزهر نزيدوهم في الاخر. ماذا بيكم تحطوا في طنجرة أكبر من هذه شوية. باش نزيدوها 100 جرام فرينة، نحطوها على الغاز تطيب، خليوها تطيب حتى تعقد، ومن بعد نزيدوها الحليب نسلي ونزيدوها الزهر. نبداو نحطها أنا توا على الغاز. هذه عصيدتنا حضرت توا، باش نصبها في الصحافي ونخليها تبرد. اللي يحب يزيدها الكريمة ويزينها، يطيب كريمة بيضة ويزينها، sinon تزينها بالفاكهه directe. هذه العصيده متاعنا حضرت، من قعد كان باش نزينوها.